بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. من الजिन्नति, जन्नति नहीं है, इसको ध्यान से पढ़ ले. मिनल जिन्नति वन्नास. सदक़ल्लाहुल अज़ीम.